السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم ان شاء الله كتشاهدوا معايا هذا الفيديو، فيديو جديد ان شاء الله ونهار جديد. كما شفتوني البنات رجعت للقناة ديالي الحمد لله. كانوا الصعوبات باش رجعت للقناة ديالي والحمد لله وحمدت الله وشكرته. حيت الصراحة البنات كما فايت لي قلت لكم كنبقى فيا الحال، كيصحابت لي ديك القناة اللي صراحة خدمت عليها غتمشي لي، والحمد لله ما مشى لي حتى شي حاجة. رديت القناة ديالي ورجعت نخدم عليها كما فايت لي خدمت عليها الحمد لله. ان شاء الله لقيتوني ماشية مع الطريق، ماشية ان شاء الله نجلسي واحد الورقة، وقلت علاش لا ما نصورش معكم واحد الفيديو. شوفوا البنات، صراحة البنات كاين الزيتون الحمد لله حاولت شي شوية، ولكن البنات كما كتشوفوها كلشي يابس. الله يرحمنا يا ربي بشي شتيوه، الله يرحمنا ويرحم جميع المسلمين يا ربي، الله يرحمنا بشي شتيوه. الصراحة كلشي يابس يا البنات، الغبرة صراحة والله الا ان شاء الله خصنا كاملين نطلبوا الله يعطينا شي شتيوه ان شاء الله يا ربي، تحيد غير هاد الغبرة وتزق البلاد وبزاف، والحمد لله على ما عطا الله. كما شفتوا البنات الزيتون كاين تبارك الله، كاينين شي زيتونات ما شاء الله تبارك الله والدين، ولكن البنات يابس ملواح ما كاينش الماء. ايوا هذا ما كان، جيت نصور معكم شوية، كنقول اللهم نصور بالتليفون ديالي ونحط في القناة ديالي باش نكمل ان شاء الله الشروط اللي عطاوني، ولا ما نصورش كاع وما نحطش. المهم الحمد لله. المهم شحال من الناس كيبان لهم هادشي التفاهات كيبان لهم، ولكن اللهم البنات نصوروا حنا، نصوروا شي حاجة وحنا كنمشيو ونحطوه، اولا نهزو شي فيديو شي واحد ونحطوه، ما تقبلناش القناة ديالنا الحمد لله. المهم انا بغيت نصور، واخا نصور غير الطريق واخا ماشي شي حاجة، ولكن الحمد لله باش القناة ديالي ان شاء الله تقبل لي. قطيطه كما شفتوا البنات انا غادي غير في الطريق وكنصور. المهم البنات هاد الفيديوهات كنحطهم ماشي ضروري مهم يكونوا عندي يتفرجوا لي ليهم الناس. المهم هاد الفيديوهات كنحطهم الصراحة باش يكونوا عندي طوالين في القناة ديالي، باش الا كنت انا براسي كنخدم les فيديوهات لراسي ولا الناس اللي كيخدموا les vidéos. المهم الا تفرجوا لي غير واحد 3 دقائق راه زوين. انا كنحط هاد les فيديوهات باش ان شاء الله القناة ديالي تقبل لي. عوض مثلا ندير شي فيديو طويل باش نهزو مثلا نهز شي فيديو طويل من شي قناة ولا من شي بلاصة باش نحطو، نحاول نصور غير انا لراسي والطريق لبوحدي ونحطو ويكون في القناة ديالي انا اللي صورته، يكون ما احسن باش ان شاء الله القناة ديالنا ان شاء الله كتقبل. هكا ان شاء الله قالوا لي البنات اللي فايتيني في الدوين اللي هما صراحة فايتيني في القناة وعرفوا كيفاش، قالوا لي شوفي، قالوا لي باش تهزي شي فيديو تحطيه ديال شي واحد حاولي تحطي لي فيديوهات ديالك يكونوا ديالك احسن ما احسن، باش ان شاء الله القناة ديالك النهار ان شاء الله كتمشي للمراجعة كتقبل لك. هذا ما كان البنات، وسمحوا لي على الصوت انا كنتمشى وكنصور. كاينين الصراحة الناس اللي حيدوا المتابعة ديالهم من عندي، المهم ما بقاوش تابعيني، ولكن صراحة الغلط ماشي ديالهم، الغلط ديالي. ولكن والله البنات ما كرهت. والله ما كرهت باش ان شاء الله، ما كرهتش مثلا تكون بقات لي القناة ان شاء الله ونكون دابا حققت الشروط اللي كيعطينا اليوتيوب، ولكن للاسف ما كنتش انا زعما بخاطري باش ما بقيتش كنحط، باش ما بقيتش كنصور. الغلط راني عاودت لكم في الفيديو كيفاش وقعت لي. الفيديو اللي حطيت قبل من هذا راني عاودت لكم كيفاش حتى وقع لي، حتى مشى لي كلشي، سببي كان تليفوني. ولكن الحمد لله مازال الناس ان شاء الله يرجعوا، مازال ماشي مشكل. الناس اللي حيدوا لي متابعه ولا اللي كيتابعوني، المهم شكرا لكل شيء. ما تابعوني ولا كيبغيوني، هما حيدوا المتابعة ولا كيبغيوني، عارفيني ما بقيتش كنحط وهذا صافي كيسحبت لهم انا تخليت على القناة ديالي. القناة ديالي انا ما تخليتش عليها نهائيا، ما فقدتش الامل في الناس، وان شاء الله دابا يرجعوا. وكاينين ان شاء الله الناس اللي يدخلوا جديد. حاولوا البنات، حاولوا عاد سميتو ديروا لي like وتشتركوا في القناة ديالي باش تعرفوا عليا اكثر، باش ان شاء الله نتوما اللي تشجعوني باش نحط اكثر واكثر. الا ما كنتوش البنات تشجعوني وما كنتوش كتساندوني راه ما يمكنش نجيب الجديد. وهذه هنايا كنكون سالينا ان شاء الله، وصورت معكم كل شيء. المهم bye bye البنات، عاود ان شاء الله نحط لكم عاود شي فيديو جديد ان شاء الله. المهم اي حاجة مشيت لها ولا انا كنشاركها معكم. يلا bye البنات.